خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بارك الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله. ما شاء الله. الشمس والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام
والحب ذو العصف فبأي رب المشرقين ورب المغربين. بارك الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله يا
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله فبأي آلاء ربكما صدق الله